السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم يا شباب ورحمة الله تعالى وبركاته. طيب الفيديو ده خاص بناس النت المجاني، تمام، للناس اللي بتفتش في الثغرات، الهوسات المجانية والهوسات الفاتحة. انساك من الهوسات المفلترة، هاي بتلقى هوسات مفلترة برضه. المهم يعني أدل حشرحها اليوم. أدا عجيب والله، عجيبة لما عوارة يعني بتفتش تديها هوست بتتبع لك الهوسات المتصلة معاه كلها خلي كان محلية كان عالمية. تمام، وخليكم معانا في الشرح زي ما تعودنا إن يكون أول أمرين عندنا الأبديت والأبجرادين. طيب طيب يس تم. طيب الأداة التانية apt install get، مثبت أنا عندي جاهزة. apt install بايثون 2 مثبت عندي جاهزة. طيب يعني انت اي هوست لقيته شاك في الهوست ده، حاسس انه الهوست ده فيه نفس، يعني ممكن تطلع لك منه بثغرة مجانا، كان تخطي كان تثبيت، يعني كده تواصلوا معي لنهاية الشرح ده بتفهموا الحاصل شنو. طيب ده الأمر الثالث pip to install dns python. طيب والأوامر دي كلها تلقاها في تحت شنو في الديسكريبشن. طيب تم تثبيت get colony دقيقة معلش get colony نجيب. طيب ده الرابط بتاع الأداة. طيب أنا أساسا الأداة دي عندي مثبتة جاهزة، ما بتاخد زمن كتير حسب النت عندك، ما بتاخد معاك زمن كتير إذا النت بتاعك بطيء ما بتاخد معاك زمن كتير. طيب ls إظهار الملفات cd، ده اسم الأداة زي ما شايفين، ده الاسم بتاع الأداة. كوبي. طيب ls الإظهار. طيب الأمر الثالث أو الرابع عندنا بايثون 2 set up dot by go. تمام كده استفدت معانا شنو كل الأوامر. طيب يا شباب ده آخر أمر عندنا، إن شاء الله تكون شنو معانا في الصورة. طيب بتكتب الأمر ده تلقى مكتوب تحت في الديسكريبشن وفاصلة والهوست، أول موقع ده تطلع منه الهوست مثلا سوداني دوت اس دي، تعمل انتر. هسه حاليا هو شغال بحث هنا في الهوستات تبع سوداني، يعني ما بخلي لك حتة ما بيبحث عنها، ما بخلي لك يعني بيبحث لك في أي حتة، يعني مواقع الاجتماعية كلها كويس معاك، في مواقع الشركة ده بتعبيش، يعني بينجز لك يعني بينكت لك يعني شنو هوستات. طبعا الهوستات اللي عارفين ان احنا كلها يعني حاجة سوداني، حاجة زينة مشهورة. يلا في الهوستات اللي اساسا شغالة تخطي، انت ممكن تجيب اخواتها، ما هو اخواتها يعني اخواتها يا هي اذا قفل الهم بيقفل معاه طوالي، يعني تتبع اللي عندهم معاهم عقد، عندهم معاهم حياة زي دي، وانتوا عارفين ده طبعا الكلام ده للناس النت المجاني. تمام. طيب كده انا اخليه بحث الحاجات دي كلها وارجع لكم تاني. طيب يا شباب رجعت لكم تاني. طيب زي ما شايفين عمل عملية البحث، جاب الهوستات شنو اللي انت تقدر شنو تخش على بالنت المجاني. طيب الناس انتوا فاهمين الحظ شنو. طيب 200
ده الاي بي، ده الستي، تي بي، ده الهوست يعني دومين نيم، ده السيرفر. يعني فاهمين الحاصل شنو. المهم ده الشرح. الأوامر كلها بتلقاها شنو في الديسكريبشن. وما تنسوا الاشتراك في القناة، أهم شيء الاشتراك في القناة. وأنا أوعدكم الشرح الجاي يعني حيكون عجيب. والأفجر المفاجأة ما أنا ما أقدر أفجرها، أعمل شنو. بس خليكم انتم مستنيين شنو الشرح الجاي. طيب ما تنسوا الاشتراك في القناة وضغط الزر واللايك. لو عندك أي استفسار